يا سكين، ما دام اخوك اتفق معاه على كده يبقى خلاص نصبر يا اختي وربنا يعمل ما فيه الخير. هو انت هتشوفوا الخير ابدا؟ خلاص بقى يا بت، انتبهي لنفسك ولبنتك، انت عايزه هتضيع منك. وهي بنتها هتعمل لها اسم الله عليها الموقوسه دي. حاضر يا اختي، سلمي لي على زينات. لا هجيلكم من عيني، حاضر. مع السلامه يا اختي، مع السلامه. اجري يا اختي اجري عليهم، انت ما بتشبعيش صرمحه. هو انا لما اروح عند اخواتي يا حماتة ابقى بتصرمح؟ انا عارفه بقى. قومي بقى سخني لي شويه ميه عشان تغسلي لي راسي. ما انا محمياك امبارح. وتحميني النهارده وبكره وبعد بكره، انا ست نظيفه وعفيفه وشريفه وعمري كعب رجلي ما انكشف على حد خالص. مش معنى من الاسطوانه دي بقى يا حماتي. اسطوانه يا قليله الحياه، انت بتطولي لسانك عليا. طب والله العظيم لا انا مسوده لك عشتك يا موقوس. اكتر من كده؟ خبر ايه يا بيت؟ الحمد لله يا حبيبتي ان نحسها اتفك. هي هتتجوز يا اللي تنشكي؟ معلوم، وان شاء الله يا اختي بكره يتحقق لك مرادك وتخلصي من الهم ده بقى. واديني يا اختي مستنيه النهار يطلع بفارغ الصبر. ده انا ما هصدق اسجل لمشتري عقد الشقه واقبض منه بقيه الفلوس واخلص من عباس وقرفه. الكلام اللي بتقوليه ده يا عيشه هو يستجري هو بناحيتي تاني؟ دينه يا اختي وهياخده ويغور بعيد عني بعد كده. الحمد لله، الحمد لله يا عيشه. صحيح ما بعد دي الا الفرج يا اختي. ونعم بالله يا اختي. كده حاضر يا زينب من عيني، ان شاء الله يا حبيبتي هتلاقيني عندك وانتي من اهله يا حبيبتي. مع الف سلامه، مع السلامه. الله يسلمكم انتوا الجوز يا ابو عدا. ايه يا عيشه انت ناويه تنقطيني؟ ايه يا حماتي انا عملت لك حاجه؟ انت قاعده يا اختي تقري وتنكتي في روحك ليه؟ من عمايلك السودة. هي المخفيه اللي انت كنت بتكلميها دي هتتجوز مين؟ زينب يا اختي مش هتتجوز ولا حاجه. امال يعني كنت فرحانه لها قوي كده وتقولي لها النحس هينفك؟ اصلها باعت الشقه يا حماتي وهتسدد الدين اللي عليها وهترتاح بقى. ترتاح؟ هو اللي يعرفكم يدوق طعم الراحه ابدا. ايه يا عيشه انت لسه ما حطيتيش الاكل؟ انا واقع من الجوع. هي فاضيالنا؟ كفايه عليها التليفونات وقلاضيشها اللي ما بنخلصش منهم. حالا يا اخويا هحضرك. بسرعه يا عيشه. من عيني. تسلم عينك يا حبيبتي. ايه يا واد انت مدهول ولا ايه؟ بقى مراتك مجوعاك وتقول لها تسلم عينك يا حبيبتي؟ ياما ما هي راحت تجهز الاكل، الدنيا ما خربتش. لا هتخرب لو فضل الحال زي ما هو. ان شاء الله ربنا مش هيجيب خراب. طب قوم يا ولا، قوم سيبني كده انا عايزه انام. سديتوا نفسي عن الاكل ده، هي تسد نفسكم. ما اقدرش اقوم واسيبك تنامي من غير عشاء. وانا همك صحيح يا ولا؟ الا تهميني ياما. بذمتك؟ يوه هو انا ليه غيرك ياما؟ ده انت البركه بتاعتي كلها. حنين على امك يا ضناي. بقت ملطشه بوقفتها في الدكان. يا ريت تسيبها من الشغلانه دي خالص. ما هو غصب عنها يا اخويا. يعني هتفضل طول عمرها في الغلب ده؟ بصراحه كده يا ريت زينب تتجوز علشان تتستر. يا ريت يا ابو زيد، بس هي اللي مش قابله. طب افرضي كده اتقدم لها بني ادم ابن حلال هيشيلها في عينيه هي واولادها، ممكن تغير فكرها. يمكن، بس هو فين يا اخويا العريس اللي بالشكل ده اللي يخليها ترضى بيه؟ عريس مين يا اللي تنشكي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. والواحده ما تعرفهاش يا حماتي. طب ما تعرفيهاني. ما تهمكيش في حاجه يا اختي، نامي نامي. حاضر. امك نايمه ودنها معانا. بس مش مركزه. حق يا ابو زيد، لو جبت لها عريس تبقى عملت طيب. عريس لامي يا عيشه؟ يا اخويا لزينب. ربنا يعمل لي في الخير. بس بقول لك ايه يا عيوشه، اوعي تكوني جبت سيره لسكينه او لحد من اخواتك عن الموضوع اللي قلته لك على مكاوي. اقول وعيده يا ابو زيد، وانا هبله؟ دي سكينه كانت تتجنن لو عرفت الخيبه القويه دي. يا نوال، واحنا زفينك مودينك بيت جوزك. ان شاء الله فرحتنا هتكمل بيها وهي مخلفه لنا الصبيان والبنات. حق يا ابو زيد، ده يبقى يوم السعد والمنى. والله كبرت يا نوال والعرسان دقوا بابك. امال ايه يا اخوي، اسم الله كبرت وبقت عروس. ربنا يصونها ويحميها. وسي كمال كمان طلع اسم على مسمى بصحيح. معلوم، ادب وعلم واخلاق، ربنا يصونه ويحفظه. وابوه يا ابو زيد، ابوه طلع راجل طيب قوي. الطيبين للطيبات يا عيشه، واختك نوال تستحق كل خير. بقول لك يا عيوشه. نعم يا اخوي. انت جايلك نوم؟ لا. وانا برضه. تفتكري من ايه؟ يمكن من فرحتنا بالبيت نوال. يبقى فرحتنا لازم تكمل الليله وما تعديش. قصدك ايه؟ قصدي نهيص ونتدلع ونرقص. يا راجل ما احنا هيصنا هناك لما قلنا يا بس. وده ينفع؟ الهيصه والفرفشه ما تنفعش الا هنا واحنا لوحدينا. هتعمل ايه قومي يا راجل؟ قومي يا عيشه قومي. يا راجل الجيران ما يهمنيش. امك نايمه بره تسمعنا. برضه ما يهمنيش. يلا يا عيشه. يا راجل كبرنا على الحاجات دي بقى. كبرنا ايه يا عيشه؟ يلا امال. طب اوعى بس كده يا ابو زيد، طب اوعى انا هربطها انا.
بتعملوا ايه جوه يا مقاطيع؟ اما انتوا اللي عاملينها مسخره. يا دي الوقعه السوداء. كده يا صحي. خلي عندكم دم يا اللي ما تختشوش. ردوا عليا ردة الميه في زوركم. انت يا ولد بنتي يا عاشق. نعم يا حماتي. تعالي يا بنتي، تعالي لي هنا. تعالي انت والمدهول اللي معاكي. حاضر. حاضر كده. ليه كده بس يا اما؟ اتفضل يا اخويا اتفضل. خير يما، في ايه؟ ايه اللي حصل؟ في ايه؟ ما انتش عارف في ايه يا مدهول؟ طبل وزمر في نصاص الليالي. وانت يا بنت الاصول كنت بتعملي ايه اللي ما بتختشيش؟ اعمل اللي اعمله يا حماتي. الله شويه جوزي. وعشان جوزك تدلعي يا عوجه في الليله السوداء؟ وهتسودها ليه بس يما؟ ده حتى كانت ليله بيضه وزي الفل، وكلنا هناك كنا مبسوطين ومزقططين. ايوه النبي يا حماتي، وكنا مبسوطين اخر انبساط. عرايم البرد يقفقفوا، سمعوا الزمر سقفوا، جاكم صوبة اخوكم انتوا الاتنين. يلا يا عشا ندخل يلا ننام. تعالى هنا. هي اللي هتخش تنام. طب وانا يما؟ انت هتنام جنبي هنا. اصلا يا ابني النهارده خايفه خالص وجتتي ملبشه والعفاريت عماله تتنطط قدامي على الحيط. ما عفرت الا بني ادم يا حماتي. نام يما، نام وكلني واستهدي بالله. انا قلت انت اللي هتنام ريحي هنا، يعني انت اللي هتنام هنا. وهي كده بقت ساعكم انتوا الاثنين. لا، هيفرش هنا على الارض وينام جنبي. روح انت هاتيله اللحاف. اخش اجيب اللحاف يا ابو زيد. بس يما يعني يرضيك يا ضنايا انام لوحدي وانا خايفه بالشكل ده؟ اهون عليك. لا ما تهونيش يما، خشي هاتي اللحاف يا عيشه. ماشي. حاضر يما. ارتحت يما؟ اقعد هنا جنبي يا حبيبي. انا مرتاح كده. يا ابني الوقفه دي توجع لك رجليك. حاضر يما. طول عمرك طوع وبتحب امك يا حبيبي. اتفضلوا ده اللحاف. فرشي هنا. حاضر. اتفضلي انت روحي. ماشي. اعدلني يا ابني. حاضر يما. بسم الله الرحمن الرحيم. على مهلك يما. ايوه. افرض طولك يا حبيبي. حاضر يما، اديني فردت. مرتاح يا ابو زيد؟ مرتاح يما، المهم انت بس تكوني مرتاحه. حنين على امك يا ضنايا، ما كانش تجرأ وتهجم عليها بالشكل ده. فرق حلو ايه اللي مدياهوله يا حماتي؟ يا اختي ده لا بتطيقوا ولا بتتصوروا. ده حتى ياما من غيظه منها هددها هد البيت اللي فيه دكانتها اللي بتسترزق منها. ده بيعمل معاها البدع عشان هي بس ترضى تتجوزه وهي ابدا. اخص عليه راجل ناقص ما عندوش دم يا اختي. طب ما تتجوزوا بدل ما يهد البيت فوق دماغها. بقول لك ما بتقوش يا حماتي. يا اختي ده ابتدى ربنا في كل ساعه يبتليه بنصيبه تاخده لاجل ما ترتاح منه من اذيته. هي عامله زي المراكبيه، ما يفتكرش ربنا غير وقت الغرق. يلا خليها تتبهدل. انت شمتانه فيها ياما. ايوه انا ما بحبهاش لله في لله كده. اطلبي لها الخير يا حماتي وبلاش شمات. احسن يا اختي ربنا يبتلينا بعباس يجي يشتري البيت ده كده ويهده فوق دماغنا ونلاقي نفسنا في الشارع. يا لهوي، في الشارع؟ ده انا طول عمري طاهره عفيفه شريفه، عمري كعب رجلي ما بان الا على جوزي. اترمي في الشارع يا ابو زيد؟ لا ياما ما تقوليش كده. يعني بعد ما كنا جوه العتاب نترمي بره على الابواب؟ ياما عيشه بتهزر ياما، ما تقصدش. وبعدين بيتنا عمره لا هيتباع ولا يتهد. صحيح يا ولا؟ صح ياما، وحتى لو ده حصل هسكنك في احسن شقه. لا شقه ايه، هعيشك في سرايا. ده انت اعز واغلى الناس يا ست الكل. طمنتني يا ولا، منك لله يا عيشه زي ما سويت الدنيا في وشي. نهار ابيض يا الف نهار مبروك. لا يا بنتي يا نوال ما وراهيش حاجه. يا اختي لو ورايا 100 حاجه هفضلك نفسي. انا عندي اعز منك يا نوال، دي فرحه العمر كله يا اختي. ماشي يا حبيبتي، ماشي يا روحي، مع الف سلامه. مع السلامه. فرحة عمر ايه دي اللي هتفضلها نفسك يا شملول؟ اسكت يا حماتي، نازلين السخا بكره نشتري شبكه نوال. يا صلاة النبي، ده البت كبرت وبقت عروسة، ده الحكاية دخلت في الجد بقى. امال ايه؟ طب واشمعنى بقى السغة اللي انتوا هتروحوها؟ عشان يا اختي دكاكينها كتير والدب فيها اشكال والوان، ننقي ونختار بمزاجنا. في دي عندك حق، انما انا مش عارفة يا اختي الجدع ده اللي هيشبك اختك ده يعني عاجبه فيها ايه؟ دي ناشفة كده ومعصعصة. نعم، اسم الله عليها نوال. هو في اختي في رقتها وجمالها في الحته كلها؟ ده حتى عريسها ملهوف عليها عايز يتمم الشبكه بسرعه كده من كتر حبه ليه. معلوم، ما هي مراية الحب عامية ومغبشة، خلت الصرصار يعشق الخنفسة. مفهوش طبع البخل، عارف
كان عايز يجيب لي نوال اغلى حاجه في المحل، بس احنا قلنا له خليك في المعقول. مع انكم عيله مقاطيع ما يملاش عينكم الا التراب. احنا يا حماتي؟ ايوه يا عيشه انتم. بصي قولي لي بقى، اختك الشبكه بتاعتها طلعت حلوه؟ حلوه قوي يا حماتي. ولو انها ما تستاهلهاش المسغوده دي كان كفايه عليها حته دهب قشره الجمل. نعم يا اختي. فوتي يا عيشه، خلي الليله تعدي. نسيبك بقى ياما تنامي وترتاحي عشان احنا هنخش ننام. لا هي اللي هتخش تنام وانت هتنام في ريحي. لا ياما اعملي معروف. اخصى عليك اخصى عليك يا ابو زيد، انا النهارده جدتي متلبشه خالص والعفاريت كده عماله بتتنطط على الحيطه قدامي. ياما النوبه اللي فاتت وسط اتقطم من نومه الارض. سلامة وسطك يا حبيبي، خش انت نام في سريرك وهي تنام على الارض. نعم. نعم الله عليك يا حبيبتي. انت اصلا انا خايفه خالص يا عيشه. خليكي جنبي يا حبيبتي عشان تونسيني. خشي هات لها اللحف يا ابو زيد. اخش اجيبه يا عيشه؟ خش يا اخويا، ما هي ناويه هلا الليله دي. شيلي يا عيشه. حاضر. ارتحتي؟ اقعدي يا عيشه جنبي. انا مرتاحه كده يا حماتي. حتى اللي حفني يا عيشه. عندك يا ابو زيد فوق الدولاب. طيب اقعدي يا حبيبتي ارتاحي. حاضر. حضر لك الخير يا حبيبتي يا مهنياني، ربنا ما يحرمني منك ابدا يا رب. اللحاف. افرشه يا ابو زيد. حاضر. وخش انت بقى نام يا حبيبي واقفل عليك الباب، واياك بقى تحرجم في نص الليالي كده وتيجي تسحبها من جنبي. حكيم انا عارفاك وغاويين حرك وفرق، ولو حصل كده هطير عشقتكم. اطمني يا اما مش هيحصل. تصبح على خير. يلا يا عيشه اعدليني عشان انام. حاضر. بالراحه اتفضلي. بالراحه اهو بالراحه اهو. بالراحه. غطيني. حاضر. افردي طولك يا حبيبتي. حاضر. مرتاحه كده يا عيشه؟ المهم تكون انت مرتاحه يا حماتي. ارتحتي؟ حنينه على حماتك يا عيوشه. علي. حاضر يا حبيبي. طلبات زينات كلها اوامر يا اخويا، ولا تعب ولا حاجه. انا افتكر الساعه لما اشتري حاجه عبد الكريم اللي هيشرفنا ده بايديا، مش لما اشتري الاول يعني نبقى نتحاسب. حاضر يا حبيبي. الله يسلمك. مع الف سلامه يا علي. مع السلامه. مين عبد الكريم ده يا عيشه اللي بتجهزي له حاجته قبل ما يشرف؟ ده المولود يا حماتي ابن علي اخويا ان شاء الله. وسميتوه عبد الكريم؟ قال قبل ما ولدوه قالوا عريض القفا زي ابوه. قفا ايه يا حماتي؟ طب وانتوا مستعجلين على شير حاجته ليه؟ مستعجلين ايه يا حماتي؟ ده يا دوب كده زينت خلاص قربت. ربنا ينتعها بالسلامه يا رب. وطبعا هتجيبوا حاجه العيل من وكاله البلح زي عادتكم. وكانت ايه يا اختي؟ ده علي عايز حاجه ابنه من احسن محلات في البلد وتبقى كلها قبه. يا سلام. ومال اخوك متقنعر قوي كده ليه؟ اقرع ونوزه هي ويقول باب الخمره منين؟ اخويا لا هقرع ولا هنوزه هي حماتي. تعالي هنا، انت رايحه فين؟ نعم. مش تقولي لي انت رايحه تشتري الحاجات دي امتى؟ بكره ان شاء الله. وطبعا هتخرجي من هنا والمساله تطول وتقعدي وما اشوفش وشك طول النهار. لا يا اختي مش هتاخر. ارتحتي؟ طبعا ارتحت، ما انت ما تجيش الا بالسك. بسم الله عليك يا ضنايا. بسم الله عليك يا ابني. هات يا ابو زيد. سمي يا اختي. بسم الله الرحمن الرحيم. خد يا حبيب عمتك، خد يا قلب عمتك من جوه. سبحان الله، الام تموت والعيل يخرج منها للدنيا سليم. سبحانه. قدرة ربنا يا ابو زيد. ونعم بالله يا اختي. انا بس صعبان عليا، العيل اتولد يتيم الام واتحرم من حضنها. الله يرحمها، راحت وهي في عز شبابها. بس اذا كان عبد الكريم اتحرم من حضن امه، ربنا يا رب يديني الصحة كده ويقدرني على تربيتك يا عبد الكريم ونعوضك يا حبيبي عن حضنها. ان شاء الله ربنا هيقدرك على تربيته ويكملها معانا بالستر ويشفيك من اللي انت فيه عليه يا اخويا. او النبي يا ابو زيد، الا الصدمة يا اخويا كانت شديدة عليه قوي، بس والنبي كانت شديدة علينا كلنا. بس هنعمل ايه؟ ربنا عايز كده بقى. ان شاء الله اخر الاحزان. يا عيش يا رب. انت يا الدلعدي يا عيشه. والنبي يا ابو زيد تشوف امك عايزة ايه، انا مش فاضيالها. حاضر يا عيشه. اسم الله عليك يا حبيبي. اسم الله عليك يا ضنايا. نعمين يا ام خير، في حاجه؟ سلامتك يا ضنايا. بس انا كنت عايزه عيشه تجيب لي العيل اليتيم ده اشوفه واخده في حضني شويه. حالا تجيبهولك ياما وتاخديه في حضنك، بس بعد ما ترضعه. هي بترضعه من صدرها يا ولد؟ من صدرها ازاي بس ياما؟ صحيح عندك حق. الا قول لي يا ابو زيد،
هي واخده بالها منه كويس؟ قوي قوي ياما. والله عال. اصل عيشه دي فهمها على قدها وملهاش في تربيه العيال. عيشه واعيه يا ياما، ما يتخافش عليها. ايوه، ما هنا اللي موعياها، معرفاها كل حاجه، وعلشان كده هي حنينه مع الولد. طبعا ياما، مش ابن اخوها، كانه ابنها بالظبط. عيني عليك يا عيشه، لو كان ليكي في الخلف كنت تبقي ينضرب بك المثل، بس يا حسره ملهاش فيه. كل شيء نصيب ياما، ربنا بس يعينها على تربيه ابن اخوها. ويرحم الواد برحمته، بيقولوا انها كانت طيبه قوي. قوي قوي ياما، دي كانت تتحط على الجرح يطيب. يا عيني عليها، راحت في عز شبابها ما لحقتش تتهنى بضناها. لكل اجل كتاب ياما. ربنا يصبر قلبك يا علي. انا مش عارفه الجدع ده الدنيا ملطشه معاه كده ليه، الا قول لي هو عامل ايه دلوقتي؟ في يوم اللي حصل هو راقد في اوضته ما بيطلعش منها. وهو اللي حصل له ده قليل؟ ايام سودة وهتعدي. راح لاهلي عشان يخطبني، هم قالوا له لا احنا ما نجوزش بنتنا غير لراجل موظف وعلى الاقل في الدرجه الخامسه. انا قلت وماله الوسطى ما دام راجل كسير. انت يا وليه ام ربيع، ام ربيع هتفتحي عينيكي ولا ارشك بالميه؟ لا يا اختي، وعلى ايه يا اختي؟ لا لا لا. طب قومي فز، يلا افتحي الباب. افتح يا اختي. العواف. مرحب يا اختي، استلمي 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 يا اختي. هو في ايه؟ العواف يا خال. الله يعافيكي. انت مين وعايزه مين؟ انا مين؟ انا سكينه وعايزه اختي عيش. سكينه مين يا بنتي؟ يا دي النايبه، انت نسيتيني ولا ايه يا خاله؟ انا سكينه اخت عيشه. اهلا وسهلا اهلا وسهلا. سكينه اخت عيشه. بس انت اصلك اتغيرتي وحلويتي كده. انت اتجوزتي يا بت؟ من زمان. عشان كده اتدورتي وعلى كده بقى خلفتي. يوه، ما انت عارفه عندي صفيه اسم الله عليها. يا اختي بلا صفيه بلا رزيه، ده انتوا عيله المامه. وليه الغلط ده بس؟ يا بنت ما تبقيش حمائيه، انا باخد ودي معاكي في الكلام. قولي لي بقى، اخوك علي ورث كم من مراته بعد ما ماتت؟ لا بقولك ايه بقى، انا مش كل ما اجيلك هنا تقرريني. انا لا ليا اختي لا فلس ولا خلاف، ومن الاخر انا جايه هنا عشان عيش. عيشه فين امها؟ نزلت يا موكوسه وسابتني لام ربيع، وام ربيع كمان طفشت وانت اللي قاعده معايا. هتسيبيني؟ عايزه ايه من الاخر؟ تقعدي معايا تسليني، بس اوعي تنامي زي ام ربيع. لا قاعده وصاحيه اهو. وبعدين في المزغوده دي اللي بتسال عليا ليل ولا نهار؟ انت يا عاشه. في ايه يا حماتي؟ بتزعقي كده ليه يا اختي؟ هتصحي الواد من عز نومه. اللي جابلك يخليلك يا اختي. ما هو انا لو بلاقيكي قدامي ساعه ما احتاج لك لا هزعق ولا هنده عليكي، لكن انا خلاص ما بقتش على بالك ولا انت سائله فيا. ليه بس يا حماتي؟ ما هو من يوم الواد ابن اخوك ما دخل البيت ده وانت مهتمه بيه ليل مع نهار. مش عيل صغير يا حماتي ومحتاج مراعيه. ما انا كمان محتاجه مراعيه زيه. حاضر يا حبيبتي، عايزاني اعمل لك ايه وانا اعملهولك؟ اعملي لي فنجان بن احسن دماغي بتوجعني. ببلاش، البن هيسهرك وهيرفع لك الضغط وانت مش ناقصه. ما كفايه، ما هو انت رافعه لي الضغط باعمالك السودة. الله يسامحك. طبعا هيسامحني عشان انا بعمل كل حاجه كويسه وما بغضبوش. طب بلاش بقى البن، اعملي لي كوبايه شاي. حاضر. ولا اقول لك بلاش كوبايه الشاي، احسن تحطي فيها حاجه تسميني. يا لهوي اسمك. الله يسامحك. طب روحي افتحي شوفي مين بقى اللي على الباب. حاضر. علي، ازيك يا علي؟ ازيك يا عيشه؟ ان شاء الله تسلم يا اخوي. ايه كل ده يا علي عنك؟ اتفضلي يا اختي. اهلا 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 اهلا. ازيك يا ست ام ابو زيد؟ الحمد لله كويسه، انما ايه الحاجات الكتير دي اللي انت جايبها؟ دي فضلة خيرك يا ست ام ابو زيد، وفي علبتين لبن عشان الولد عبد الكريم. تعيش وتجيب يا علي. امال فين عبد الكريم؟ حالا يا اخويا، لسه محميه ومرضعه ونايم. نوم العوافي. بقول لك ايه يا عيشه، اغسلي حتتين فاكهه في طبق وهاتيهم لحماتك عشان تاكلهم بالهنا والشفا. انا مش عايزاها تعمل لي حاجه بايديها، لما يجي ابني يعمل لي اللي انا عايزاه بخاطرك. ليه بس يا ست ام ابو زيد؟ انت زعلانه من عيشه في حاجه؟ انا هشتكي لك منها يا علي، اختك دي عايزه تسمني. تسمك؟ بالزرنيخ. معقوله؟ وخد ابنك منها لحسن بعدين دي هتموته، البت دي ملهاش امان. عيشه، ده كلام برضو تقوليه يا ست ام ابو زيد؟ زي ما بقول لك كده. السلام عليكم. سلام ورحمه الله ابو نسب، اهلا وسهلا. ازيك يا اسطى؟ اتاري البيت منور. منور ازيك يا عيشه؟ ان شاء الله تسلم. ازيك ياما، عامله ايه يا حبيبتي؟ بخير يا ضنايا، طول ما انت بخير واخد بالك من امك. ان شاء الله دايما ياما. انما ايه الخطوه العزيزه دي يا ابو نسب؟
بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، انا شايفك زي الفل اهو. نحمد ربنا ونشكر فضله. تستاهل الحمد يا ابني، وربنا يكفيك شر المستخبي. تعيش. اصل انتوا ايامكم سودا سودا؟ والبلاوي وراكم مطرح ما تحط رجليك. نعم. ام تقصد المؤمن دايما منصاب. انت ما شفتش عبد الكريم ولا ايه يا اخويا؟ هشوفه، هدخل اطل عليه. تعالى يا علي، تعالى يا اخويا اتفضل، البيت بيتك يا ابو نسب. يما امسك لسانك، ما يصحش كده. ليه هو انا قلت حاجه غلط؟ لا يا ابو زيد، لا يا اخويا، امك خلاص كبرت وخرفت. ده مستهيأ لها على طول، انا عايزه اموتها ومفيش على لسانها غير يا سفاحه قتلت القطط، وانا ما بقتش قادره استحمل. لا انا دراعي عيل يا اخويا، عايزه اربيه. انت مستهدي بالله يا اختي. تعال نرجع البيت وانا هتكلم معاها. لا مش راجعه بيوت يا ابو زيد. الله، استهدي وروقوا امال يا عيشه. انا روقاني يا اخويا في بيت اخويا، انا خلاص تعبت وما بقتش قادره استحمل وقلبي وجعني كمان. اديك عارف مكاني، لما تحتاجني يبقى تعالى لي عند اخويا. سلام عليكم. ليه كده بس يا اما؟ هي حصلت تلم عليها الجيران وعايزه تجيب لها البوليس كمان. وجرجرها في المحاكم والنيابه واشوفها متعلقه في حبل المشنقه. مراتك دي سفاحه، قتلت قتله، بتحط لي السم في الاكل عشان تموتني يا ابني. بلاش الكلام ده ياما، الله لا يسيئك، انت كده بتظلمي عيشه والظلم حرام. وانت هتقول ايه غير كده؟ ما انت طول عمرك في صفها. يا ريتني يوم ما ولدتك كنت قعدت عليك بطاطك وما طلعلكش نفس، ولا اشوفش اليوم اللي انت توالس فيه مع مراتك عشان تموتني. انا والس مع مراتي؟ انت عايزه تلبسيني التهمه دي كمان ياما؟ امال الكلام اللي انت بتقوله ده معناته ايه؟ معناته حاجه واحده بس، انك تشيل الفكره دي من دماغك. ده عيشه ياما اللي طول عمرها خدماكي ومريحاكي، تقومي تتهميها تهمه بطاله زي دي. هيقول لي برضه تهمه بطال؟ يا ابني ده انا شايفاها بعينيا، دول اللي هياكلهم الدود. شايفاها وهي بتحط لي السم في طبق الفول، واسالها ايه ده يا عيشه؟ تقول لي ده فلفل اسود. ربنا يسود عيشتها اكتر ما هي سودا. الله يسامحك ياما. هيسامحني غصب عنك وعنها. عارف، عشان انت بتحبيه وعمرك ما بتغضبيه. اهو اديك قلتها. بس انت كده بتغضبيه بظلمك لعيشه. انا ما بظلمهاش، مراتك بتحط لي الزرنيخ في الاكل. حاضر، زرنيخ. وانت هتسكت على كده؟ لا طبعا مش هسكت. هتبلغ بوليس النجده؟ حاضر. وهيحبسوها؟ حاضر. وهيعلقوها في المشنقه؟ حاضر ياما حاضر. حنين على امك يا ضنايا. يقطع التليفون وسنينه. انت فين يا ابو زيد؟ يا ابو زيد تعالى رد على التليفون. ايوه ياما انا اهو. اتفضلي ياما. الو عيشه؟ توك ما افتكرت. ايوه يا عيشه، ازيك انت؟ الحمد لله. لا والله امي بعافيه شويه. ومن امتى انا بهمها عشان تسال عليا؟ ايوه يا عيشه انا معاكي. ايه؟ ازاي؟ امتى ده حصل؟ هو ايه اللي حصل يا ابو زيد؟ ايه اللي حصل؟ ياما هسال وافهم وبعدين هقول لك. ايوه انا معاكي يا عيشه. طب وهم راحوا فين دلوقتي؟ هم مين دول؟ اطمني، ما دام راحوا القسم يبقى هيلاقوها باذن الله. اسم ايه اللي يروحوه تاني في ايامهم السودا دي؟ شويه ياما عشان خاطري. ايوه يا عيشه. لا انا هنزل ادور عليها وهجيلكم باذن الله. مع السلامه يا اختي. هي مين دي اللي تدور عليه؟ واسم ايه اللي راحوه؟ تكونش البت نوال هربت؟ ما انا عارفه هي قادره وفلتانه. ياما حرام عليكي، نوال دي بنت متربيه مش بتاعت الحاجات دي. تبقى سكينه تفشت من جوزها؟ برضه لا. امال مين؟ ما تقولي وتفهمني. ياما وانت عطشاني فرصه افهمك ولا اقول لك؟ خلاص اديني سكت، قول. طب خدي، الف سلامه عليك، اشربي اليانسون عشان يهدي صدرك وبعدين هقول لك. لا انا مش عاوزه. اشربي عشان خاطري. خاطرك على راسي من فوق. بالهنا والشفا. حنين على امك يا ضناي. قول بقى. البنت سام بنت زينب. ومالها المقطوعه دي كمان؟ فان شاء الله ياما. والله يا ابني ما انا عارفه اخره الحكايه دي ايه. خير ياما خير، ان شاء الله هتخفي وتبقي زي الفل. مش باين يا ابو زيد، مش باين. ما تقوليش الكلام ده ياما، انت بس امشي على العلاج وهيبقى في الشفا باذن الله. ربنا يسمع من بقك ويطمنك يا زينب ويهديلك سرك يا رب ويطمنك على بنتك. ايوه ادعي لها ياما، حكم بظروفها صعبه قوي. طبعا يا ابني، مش بنتها ضايعه ومحدش يعرف طريق جرتها يا ولدان. والله ياما قلبنا عليها الدنيا لحد ما غلوبنا، تقوليش فص ملح وداب. ربنا يطمنك يا زينب ويصبرك. والله انا زعلانه عليها قوي، بس ان شاء الله الحكومه هتدور لها عليها وترجعها لها ان شاء الله ان شاء الله. والشملوله دي بقى مش هترجع. قصدك عايشه ياما؟ طبعا هو في غيرها؟ مش تيجي بقى تكن وسطينا. هترجع ازاي دلوقتي؟ اهوية زينب في المصيبه اللي هي فيها. ايه حكايه زينب دي؟ هي زينب دي كانت من بقيه اهالينا؟
هي زينب ايه دي اللي طلعت لنا في البخت على اخر الزمن؟ جرى ياما انت هتقلب على زينب تاني؟ ما انت كنت بتتشكري فيها وقلبك متقطع عشانها. ما هي حاجه تقطع القلب بصحيح. طب يلا يلا بقى، الشوربه بردت وكلي بقى بالهنا والشفا. لا ماليش نفس. لا ياما لازم تاكلي بعد الدواء. لا والله ما ليا نفس خالص. عشان خاطري ياما. يلا يلا حبيبتي، بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايك بقى؟ تقرف. ما عجبتكيش برضو؟ مش زي اللي كانت بتعملها لي عيشه. انت برضو ياما هجيب عمايل عيشه لعمايل انا. صحيح هي مش زي اللي بتعملها لي عيشه، بس تعرف يا ولا خير ياما. حنين على امك يا ضناي، فيها امان. يخطفوا البت كده في عز الظهر وعشان يرجعوها يطلبوا فلوس كده عين عينك. مجرمين ياما تقولي ايه؟ مفتريين. وزينب الغلبانه دي هتجيب لهم كل الفلوس دي منين؟ والله ما انا عارف ياما، المسكينه هتتجنن على حد قول عيشه. ربنا ينتقم منهم البعدة، ويا رب البوليس كده يشد حيله ويقبض عليهم كلهم ويخلصنا من بلاويهم. والله الحكومه مش ساكته والبوليس بيعمل اللي عليه ياما. لا يعني بس انا بقول يعني الضباط والعساكر يشد حيلهم شويه اكتر من كده. حاضر ياما، هبقى اقول لهم. هتقول لي مين يا ولا؟ انت بتتمقلت عليا، ما تختش يا ولا. لا ياما لا عشت ولا كنت، انا بس بهزر معاكي. بتهزر معايا؟ وده وقت الهزار ده؟ والناس عايشه في الغلب والهم اللي هي عايشه فيه ده. خلاص حصل خير، هو مسخن عشان نتعشى. لا مش عاوز. ليه بس ياما؟ نفسي اتسدت. انت تعملها زعله بجد ولا ايه ياما؟ يا ابني انا مش زعلانه، انا خايفه. خايفه من ايه ياما؟ خايفه يا ابني لحسن يخطفوني وانت مش معايا وبعدين يطلبوا منك فلوس عشان يرجعوني. لا ياما لا، اطمني، محدش يقدر يخطفك. هو ايه اللي محدش يقدر يختفك؟ يا ابني افرض ان هم خطفوني. مش هيخطفوكي ياما. لا يا ابني هيخطفوني وانت مش موجود معايا وانت ما حلتكش حاجه عشان ترجعني. حاضر ياما حاضر، هفرض. طيب هتعمل ايه بقى ساعتها؟ ده انا بيع عمري كله علشانك، انا فداك ياما. وهتفك اسري يا ابو زيد؟ طبعا ياما. حنين على امك يا ضنائي. ابو زيد يا ابني ويشفيكي ويديك الصحه والعافيه ياما. صحة ايه؟ ما خلاص راحت. يلا حسن الختام. ما تقوليش كده ياما، ربنا يديكي طولة العمر. قولي لي بقى، ما نفسكيش في اي حاجه اعملها لك؟ يا اخويا بلا هم وانت بتعرف تعمل حاجه. اديني بعمل على قد ما اعرف ياما. ما قصرتش يا ضنايا، كتر خيرك يا ابني. بس انا مش عارفه ايه اللي قسى قلب عيشه علينا بالشكل ده. دي المزغوده كانت حنينه، كانت حنيه الدنيا كلها في قلبها. انا مش عارفه ايه اللي جرالها. ما انت ياما ولا بلاش، انا هقوم افرد جسمي عشان هلكان. لو احتجت اي حاجه ياما نادي عليا. انا عايزه انام. حاضر من عينيا. يلا يا ابني على مهلك ياما. ساعدني. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تخافيش، على الاقل من مالك. حنين على امك يا ضنايا. عايزه اي حاجه تاني ياما؟ اطفي النور في ايدك يا حبيبي. حاضر. عيشه الواد سخن نار. ما تخافش يا علي، ده بس من التطعيم اللي خده. ما نجيبلوش دكتور ولا له اي لازمه، كل العيال يا اخويا بيبقوا كده لما بيتطعموا. ربنا يستر، ده بيتلاقوا الولد. ما تقلقش، ان شاء الله السخونيه هتروح وهيبقى زي الفل. يا رب يا رب. بقول لك ايه يا عيشه، انت مش ملاحظه احنا مقصرين من ناحيه زينب شويه؟ ما تبقي تعدي عليها وتقعدي معاها وتاخدي بحسها. والله في بالي يا علي، بس مش هينفع انزل بعد الكريم والواد سخن كده. لا سيبي لي عبد الكريم، انا هقعد معاه، انا ما وريش حاجه خالص. حاضر يا اخويا. بسم الله الرحمن الرحيم. ده من اللي بيخبط كده. شوفي مين. حاضر.
حاضر حاضر يا اللي على الباب. ابو زيد اهلا يا اخويا، اتفضل. زيد فضلك يا عيشه. خش يا اخويا. مين يا عيشه؟ ده ابو زيد يا علي. ما تقعد يا ابو زيد. ملوش لزوم القعده يا عيشه. اهلا ابو زيد، خطوه عزيزه اخويا. اهلا يا أستاذ علي. ايه مالك مكلدم كده؟ شكلك بيقول فيه حاجه مش ولا بد. خير؟ امي يا أستاذ علي. مالها كفاله الشر؟ امي عايزه تشوف عيشه دلوقتي حالا. تشوفني انا عجاي. وماله يا عيشه؟ يلا روحي مع جوزك شوفي حماتك عاوزاكي في ايه. ما انا عارفه اللي هي عاوزاني فيه. تلاقي يا اخويا انا قرصتها بالكلام ليا وحشتها قوي، ولا تكونش عايزه تتهمني بتهمه جديده. لا ده ولا ده يا عيشه. امي تعبانه وحالتها متاخره قوي، ويظهر كده والله اعلم انها هتودع بصحيح. يا لهوي، ايه اللي بتقوله ده يا ابو زيد؟ هي دي الحقيقه يا أستاذ علي. قلت ايه يا عيشه؟ عيشة، سلامتك يا حماتي، الف سلامه. الحمد لله انك جيتي وشفتك يا غالية، وحشتيني قوي يا بيه. انت كمان وحشتني يا حماتي. مالك يا اختي، حاسه بايه؟ حاسة ان الاجل خلاص قرب. بعد الشر عليك يا حماتي، ما تقوليش كده. ما تروح تجيب لها دكتور. انا مش متاخر. حاضر. استنى يا ابو زيد، ما تروحش. الدكتور مش هيعمل حاجة، العمل عمل ربنا يا بنتي. ونعم بالله يا حماتي. بس يا اختي اللي تنشكي بقول لك خلاص الميعاد قرب يا بنت، وربنا عايز وديعته ترجع له، وهو آن الأوان. وبعدين معاكي بقى يا اما. يا ابني هو ده اللي أنا حاسة بيه، والموت علينا حق. اوعى تكوني لسه زعلانة مني يا عايش. وانا ايه بس اللي هيزعلني منك؟ ايه هو أنا عملت فيك شوية؟ ده أنا ياما طينت عيشتك وخليت أيامك سودة. معلش يا حماتي، انا مسامحاكي. أصيلة وبنت أصول. بقولك ايه يا حبيبتي، الفلوس اللي أنا شايلاهم انت عارفة مكانهم في الكنبة تحت مني، دول عشان خرجتي يا عيش. عارفه يا حماتي، عارفه. حاضر. لا حول ولا قوه الا بالله. ايه يا ولا انت بتعيط؟ ما من كلامك اللي بيقطع في قلبي يا اما. خدي بالك منه يا عيش، الواد ده بيحبك وطيب، وانت خلي بالك منه. انتوا الاتنين غلابة مالكوش الا بعض. حاضر يا اما حاضر. حضر لك الخير يا حبيب امك. وانت يا حبيبتي انت عارفة ان انا طول عمري ست شريفة وعفيفة، وعمري كعب رجلي ما انكشف غير على المرحوم. عارفه يا حماتي، عارفه. بس انكشف عليك انت يا عايشة، أمانة عليكي، ما تخلينا نكشف على حد غيرك أبدا. اوعي يا عيش. يا ريتك بقى تغيري لنا السيره دي. قولي لي يا حبيبتي، عايزاني اعمل لك حاجه؟ كتر خيرك يا بنتي، أنا بس كل اللي عايزاه إنك تسامحيني. مسامحاكي يا حماتي، والله مسامحاكي. إلهي ما يرقد لك جدة ولا تنضامي في يوم من الأيام يا عيشة. أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. يا لهوي اما. كده برضه يا ابو زيد؟ تسهيني يا اخويا وتسيبني نايمه وانت على قعدتك دي؟ ده انت ما دقتش طعم النوم من امبارح. غصب عني يا عيشه، مش قادر اصدق دي البيت خلى من امي، واني مش هقدر اشوفها تاني. حكم ربنا يا اخويا وما نقدرش نغيره. امي كانت غاليه عليا قوي يا عيشه. معلوم يا اخويا، هو في اغلى من الام؟ طب والله دي كانت ماليه علينا البيت بحسها وخفه دمها ولسانها اللي ما بيسكتش ابدا. بس كانت بتزعلك يا عيشه، اوعى تكون يا اختي لسه شايله منها. انا يا اخويا ابدا والله، ده حتى كان قلبي دايما بيصفلها ويروق من ناحيتها بسرعه. وفي اخر زعله كنت اقول يا بنت روقي، ست كبيره وزي امك، يا ريت ما كنت سبت البيت في اخر ايامها. اديك كنت معاه في اخر نفس ليها قبل ما تودع. بس يا ريتها تكون قابلت وجه كريم وهي راضيه عني. كانت راضيه عنك يا عيشه، كانت عايزاك انت تكون راضيه عنها ومسامحاها، عشان كده طلبت تشوفك. صحيح يا ناس، الواحد ما بيعرفش قيمه الحاجه غير لما بتروح منه. طب قوم يا اخويا، قوم افرد جسمك كده جنب الواد عبد الكريم عم اجهز لك لقمه. ماليش نفس يا عيشه، كل انت يا اختي مالكيش ذنب. ودي تيجي انا يا اخويا اللقمه تبلعها من غيرك؟ هجهز لقمه كده ناكلها على ما اقسم مع بعضينا. اسمع كلامي ربنا لا يسيئك. حاضر يا عيشه. حضر لك الخير يا اخويا يا رب.
انا عارفه ايه المصايب اللي بتتحدف علينا يمين وشمال دي. صبرنا يا رب. الو نوال، يسعد مساك يا حبيبتي. ايه دكتور؟ ليه كفلنا الشر؟ مالها زينة؟ وجبت لها الدواء يا نوال وخدته؟ طب حاولي يا نوال تاكلها لقمه. لا يا اختي ان شاء الله الصبح هكون عندكم. اوعي تسيبها يا نوال، خليكي جنبها الليله دي. ماشي يا اختي، حاضر حاضر يا نوال، مع السلامه حبيبتي. الحمد لله يا رب. لا حول ولا قوة إلا بالله، الدنيا ما فيهاش راحة. شفت اللي حصل للغلبانه زينب؟ وقعت من طولها من حسرتها على بنتها، واللي كنت خايفه منه حصل. ربنا يشفيها، والله زينب دي صعبانة عليا، الدنيا عمالة تلطش فيها يمين وشمال. الطف بيها يا رب. حاضر. علي ازيك يا اخويا؟ ازيك يا عايشه؟ ايه اللي حصل لزينب؟ يا اختي ربنا معاها. خدي كل ده يا علي. اهلا يا أهلا يا أبو نسب، اتفضل اتفضل أخويا. زيد فضلك. برضه جاي شايل؟ لا أنا هزعل بجد بقى. ده شويه حاجات بسيطه علشان الواد ابني. يا اسطى علي الخير كتير، وابنك مش محتاج حاجة. بعدين عبد الكريم ابننا كلنا، مش ابنك لوحدك. لو تاني مرة جيت شايل أنا هزعل بجد. خلاص بقى ما تتزرزرش عليا قوي كده. لا عاش ولا كان يتزرزر عليك. يلا يا عيشه اعمل لنا شاي. حاضر يا اخويا. قول لي بقى يا اسطى، وبعدها لك بقى في القعده اللي انت قاعدها دي، مش قال الاوان تفوق كده وتنزل تشوف شغلك؟ والله يا اخويا مليان نفسي للشغل. انا عارف وفاه الوالده مأثره فيك، بس ادي حال الدنيا، والدنيا ما بتوقفش على اللي بيروح، الشغل برضو بيخفف على البني ادم. ان شاء الله يا اخويا ان شاء الله. خلاص يبقى من بكره باذن واحد احد تنزل وتتكل على الله وتفتح ورشتك. عيشة بنتي يا عيشة. بسم الله الرحمن الرحيم. حماتي، اهلا يا حماتي. اهلا بيكي يا عيون حماتك، وحشتيني قوي يا بنت. انت كمان وحشتيني قوي. بركه يا حماتي انك وقفتي على رجليكي من تاني. الحمد لله، اديني بتحرك وخلصت من قرفك ونمرتك عليا. ليه كده بس؟ طب ده انا كنت قايدالك صوابع ال10 شمع. كان من ورا قلبك يلي تنضربي. ابدا وحياتك من قلبي. كدابه في اصل وشك. وغلاوتك يا حماتي ما بكدب. لا بتكدبي. خلاص يا حماتي، مادام مش مصدقاني يا اختي انت حره. معلوم، حر غصب عنك، وطول عمرك حره وشريفه وعفيفه، وكعب رجلك عمره ما انكشف على حد غير المرحوم. وغيرك يلي تنقرصي. ده انت منيمه الواد وسطيكوا. وفيها ايه دي يا حماتي؟ عامله لي بولد غير ولدك يا موكوسه. ما انا برضو عمته، يعني زي امه بالظبط. بس انت مش امه، والطوب العيره ما يدفي، وندفه ما يدومش. الدم عمره ما يبقى ميه يا حماتي. انت اللي ما صدقتي وعايزه تقلدي النسوان الولاده يا عديمه الخلف. يا بيت دي الدوده حبت تقلد التعبان، اتقطعت. بقول لك ايه، قصري لسانك بقى وفضيها سيره، ومن الاخر يا اختي عدم الخلفه ده مش مني، ده من ابنك. امشي قطع لسانك، بترمي خيبتك القويه على ضنايا. طيب يا بنت صفيه، والله ما انا مفوتها لك، وهسود ايامك اللي جايه. روحي جاك ضربه في معاميعك. طب استني، رايحه فين؟ استني عشان اصحي لك ابو زيد يشوفك. ابو زيد يا ابو زيد. بسم الله الرحمن الرحيم. في ايه يا عيشه؟ اصحى عشان تشوف امك. امي؟ امك يا اخويا كانت واقفه معايا دلوقتي اهو، وفجاه اختفت. انت بتحلمي يا عيشه؟ انما ايه يا ابو زيد، كانت لابسه ابيض في ابيض كده وزي البدر المنور، وكانت واقفه على رجليها، بس بستفتني زي عوايدها. يا حبيبتي يا أمه، يعني مفيش فايده فيكي دنيا واخره. الله يرحمك يا غاليه.